ما نخرج من الدار لما نحط الحطه، تجي نقعد على كرسي هوني، تجي واحدة تقعد بحذايا. ما تنسك هكا. نجبد روحي هكا شوية، فهمتني؟ تقول لي شبيك خويا؟ نقول لها لا يا اختي مو نحترمك. قالت لي لا محليك، شبيه المراة نتاعي ما يهبلتش عليه، على الاقل تهبل شوية هي. يا عيني يا عيني، شنو هالفازات وال look جو الصيف هذايا؟ والله الحمد لله، لا ما هو جو الصيف، هو جو طبيعي. يتسمى طبيعي، فهمتني؟ معناتها انت ديما تريق هكا؟ لا ديما ما نخرج من الدار لما نحط الحطه. شوف النساء كيفاش حابسين في الشارع كي انت حبست تحكي. بالطبيعة، فهمتني؟ جذاب جذاب، امي قالت لي جذاب كي تخزر لك امراة صي ما عادش تسحرها بالوقت. ايه فهمتني، عندي حاجة من عند ربي كيكة طبيعية. مقبول من عند البنات. نجي نقعد على كرسي هوني، تجي واحدة تقعد بحذايا. تبزنسك هكا. نجبد روحي هكا شوية، فهمتني؟ تقول لي شبيك خويا؟ نقول لها لا يا اختي مو نحترمك. قالت لي لا محليك. خاطر انت تبين هيئة sugar daddy، بالك انت لاباس عليك وتجي تلف في الجرة لهنا في ال centre-ville. المشكلة هي صار ساعة تجي واحدة تقول لي خويا بربي حاجتي بدينار، نقول لها والله يا خويتي شحبني نقول لك. جيبك فارغ اعظم من همي، قولها هكا ولا مش هكا؟ فهمتني؟ نقول لها والله كيفي كيفك بنية عمي. ما وانت ما شاء الله look ك الكل. تغزر لي فهمتي ولا ما نهار انا قاعد وواحد جاء والله بصحته ومتهيئ، فهمتني ولا؟ قال لي اعطيني نعمل قهوة، قلت له تفضل، شنو هي قهوة؟ قال لي directe، صار تحب قهوة تحبها directe؟ والله ما عندي. قلت وانت توا حوايجك هذيا الكل تشري فيها من جديد ولا من الفريب؟ لا يا اختي اشتريها كل من الفريب. توا الشابو ذيا محلاه. لا الشابو مش من الفريب، هذايا عندي نسيبي مغروم به، كل عام يبعث لي 4 5 كعبات، كل واحدة من اللون، خاطر كل حاجة نلبسها بشابو نتاعي. ديما تنسق. بالطبيعة. هذاك عليه انت مهبل النساء. شبيه المراة نتاعي ما يهبلتش عليه. المراة نتاعك؟ ما هو صحيح هاك عرست شناوي. هي ما على الاقل تهبل شوية هي. معناتها انت بس تحب تضبحها المراة نتاعك. كي نخرج كي ندخل كيف كيف، مسيك مسيك، صباح خير نهارك زين، هذيك هي. ما هو صحيح الله غالب، فيقي لي يا المراة، فيقي لي قولها. قول لها فيقي. يا مدام راني نحبك ونموت عليك، فيقي شوية يهديك ربي. اكثر من هكا ما عادش، هاي عايشك الصحة. ما نخرج من الدار لما نحط الحطه، تجي نقعد على كرسي هوني، تجي واحدة تقعد بحذايا. تبزنسك هكا. نجبد روحي هكا شوية، فهمتني؟ تقول لي شبيك خويا؟ نقول لها لا يا اختي مو نحترمك. قالت لي لا محليك، شبيه المراة نتاعي ما يهبلتش عليه، على الاقل تهبل شوية هي.